سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله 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 يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله أنت يا عليم يا خبير لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله يا الله يا بصير يا رفيع لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله أنت يا قهار يا جبار لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله يا الله يا عزيز يا رفيع لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله أنت يا رزاق يا غفار لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله يا الله يا كبير يا حفيظ لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله أنت يا حليم يا فتاح لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله يا الله يا شكور يا حكيم لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله أنت يا علي يا عظيم لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله يا الله يا حسيب يا كريم لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله أنت يا حميد يا مجيد لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله يا الله يا ودود يا رقيب لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله أنت يا قيوم يا مجيد لا
سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله يلا يا غفور ويا بديع لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله أنت يا صبور يا معيد لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله يلا يا مذل يا رؤوف لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله أنت يا لطيف ويا سلام لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله أنت يا قوي يا مميت لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله أنت يا مليك ويا قدوس لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله يلا يا حنان يا منان لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله أنت يا حنان يا منان لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله